المنظمات التي تدعو ما يسمى بالحريات ويركزون على انفلات المرأة. لماذا؟ لأن انفلات المرأة هو انفلات زمام المجتمعات الإسلامية، لأن الإسلام قد ضبط هذا الأمر. وكثير من الناس أصحاب النظر القاصر الذين ينظرون إلى تشريع من تشريعات الإسلام ما يتعلق بمسألة حجاب المرأة أو ما يتعلق ببعض الفرائض التي فرضها الله عز وجل على المرأة، أو كان علاقة الرجل بالمرأة ما يسمى ببعض المحرمات كالخلوة والاختلاط وغير ذلك، هذه أمور ضبطها الشارع لا يمكن أن يدركها الإنسان إذا كانت الفطرة مبدلة. معنى الفطرة مبدلة يعني أن الإنسان إذا أصبح على أساس لا يمكن أن يستقيم عليه حائط التشريع لا يمكن أن يقبل. لهذا كثير من الناس ينظر إلى بعض التشريعات الإسلامية بمنظار غربي، بمنظار الحياة الغربية. هذا لا يمكن أن يستوعب ما أمر الله جل وعلا به. في الغرب بلغوا إلى ما يسمى بحرية الجنس، أن يأتي الرجل المرأة أو يأتي الرجل ولا يعاقبون ذلك ما دام هذا برضا الطرفين. إذا كان هذا الأمر محرم، هل الفطرة مبدلة أو غير مبدلة؟ الفطرة مبدلة. كيف نفهم التبديل؟ يعني أنك إذا أردت أن تخاطب هؤلاء بتحريم النظر المحرم وغض البصر، هل يمكن أن يستوعبوا هذا؟ لا يستوعبوا هذا. أو تحريم الخلوة أو تحريم الاختلاط أو على سبيل المثال السفور أو غير ذلك أو الحجاب فضلا عن تغطية الوجه ونحو ذلك، هل يمكن أن يستوعبوا هذا؟ لا يمكن أن يستوعبوا هذا. لماذا؟ لأن هذه كلها وسائل توصل إلى الزنا، والزنا لديهم مباح. فلماذا إذن ينظرون إلى هذه النظرة؟ لأن الأصل الذي يوصل إليه هو بالنسبة لهم من الأمور المباحة. جاء كثير ممن يتأثر بأمثال هذه الأطروحات ويصل الإسلام بالتشدد ويصل الإسلام بالغلو، أخذوا يؤثرون على العقول بانتشال جزئيات ومسائل معدودة ومعينة وإظهارها على أنها صورة الإسلام، ويأخذونها قطعا لها عن نسقها، فيصورون المرأة بحجابها أنها مكبلة، ويصورون المرأة على أنها معزولة عن الحياة ونحو ذلك، وأخذوا يدندنون حول هذه المسائل حتى يوصل الإسلام بالتشدد والغلو بدل أن يوصم باليسر. وإذا أردت أن تنظر إلى المسائل التي يريدونها في قضايا المرأة، وأردت أن تنظر إليها في مسائل الرجل وأوردتها على ذلك النسق، لا استطعت أن توجد منظمات لحقوق الرجال من ظلمهم من النساء. ولهذا تجد على سبيل المثال إذا أردت أن تحشر ما يسمى بالمسائل الخاصة بالرجال على سبيل الانتقام، تأتي بما حرم الله عز وجل الرجال، وحرم الله عز وجل عليهم الذهب، حرم عليهم الفضة، حرم عليهم لبس الحرير، حرم عليهم حلق اللحى، حرم عليهم إسبال الثياب، وأوجب عليهم النفقة وتهيئة البيت ودفع المهر والكد والكدح في الشمس. كيف لو مثلا آتيت وطعمت ذلك برسوم وغير ذلك، وصورت الرجل يمشي في الشارع والعرق يقطر من جبينه، والمرأة تصورها بجواره وهي في خدرها تتناول الشاي، وتصورها مثلا وهو ينشئ المباني ونحو ذلك. وكيف لو ذهبت إلى السجون ووضعت إحصائيات وجدت أن 10,000 من الرجال ويقابلهم امرأة واحدة سجينة، وتأتي تقابل مع السجناء: لماذا أنت مسؤول؟ يقول: سجنت لأجل الدين وأذهب النفقة، والمرأة جالسة في بيتها ونسيتني ولا تزورني إلا في الشهرين مرة، وتذهب إلى المصحات النفسية وتقول: لماذا أنت هنا؟ يقول: بهموم الدين وشؤون الحياة. وتذهب إلى المستشفيات ويقول: لماذا هذه الإصابات؟ إصابات العمل والجراحات، هذا مبتور وهذا مقطوع. والمرأة في بيتها وتذهب إلى إحصائيات المستشفيات في أمور الانتحار، وتجد أن الرجال هم أكثر انتحارا من النساء، وهذا كله من ضغوط الحياة ونحو ذلك. بمدة شهر واحد ستجد 10 منظمات لحقوق الرجال ووجوب إنصاف الرجال ونحو ذلك. وسائل الإعلام أخذت تدندن حول قضايا معينة وتجعل أن قضية المرأة هي قضية المقهور وهي المظلوم ونحو ذلك. وستجد من يخاطب المرأة أنها تبقى على ما هي عليه، وتجعل الرجل هو الذي يكد ويكدح ويطعمها ونحو ذلك، وهي نائية عنه ويجرح، وكذلك أيضا ربما يسجل بالديون، والنسب في ذلك شاهدة ونحو ذلك، وتظهر هذا الأمر للناس. جعلوا الرجل الشرقي مظلوم ومقهور، ولكنهم لا يلتفتون لأمر الرجال. لماذا؟ لأن الأمر في الغرب هو من جهة الحقيقة بأيدي الرجال، ويريدون إخراج النساء على ذلك النحو. الفطرة غلابة حتى لو أرادوا أن يغلبوا، أخرجوا المرأة وجعلوها على السواء في الرجال. والمجتمعات الغربية والشرقية النساء بالنسبة للرجال على الضعفين، بل إن النساء بالنسبة للرجال 70%، وتصل إلى الضعف وقيل أكثر من ذلك في بعض المجتمعات، بل في بعض المجتمعات هي 4 أضعاف.
ولهذا تجد القيادات في الدول الغربية وغيرها إذا أردت أن توازي الرجال بالنساء تجد أن النساء توازي 1 أو 2%. لماذا لا يرشحون أولئك النساء؟ لماذا لا يخرجن من ذواتهم؟ لأن الفطرة غلابة حتى لو أخرجوا، ليس هذا هو الموضع. الفطرة التي فطر الله عز وجل عليها تأبى أن تقبل أمثال ذلك. ولهذا أعظم الظلم الذي جرى على مجتمعات المسلمين وعلى بيئة الإسلام وعلى دين الإسلام هو أن يسلط على المسلمين إعلام يصور لهم حقائق الإسلام على غير هذا النحو. ولهذا أقول إن الفطرة إذا كانت مبدلة لا يمكن أن تستوعب الشريعة. يأتي بعضهم من يتكلم على مسألة دية المرأة ونصف أنها على النصف من دية الرجل ونحو ذلك، وينسون أن مسألة المال ليس عوضا للنفس، لأن الرجل إذا قتل امرأة يقتل بها، وأن مسألة الدية هذه ليست عوض عن النفس. ولو اجتمع 10 رجال أو 100 رجل على قتل امرأة أو طفلة في مهدها قتل بها، ولا خلاف عند العلماء في ذلك، وإنما هذه المسألة في مسألة قتل الخطأ، وقتل الخطأ ليس عوضا للمقتول، لأن المقتول أفضى إلى ربه، فكيف يدفع له المال في قبره؟ وإنما هو جبر للنفقة التي حبست عن ذلك المقتول لذريته يعطى إياها، لأن في الإسلام النفقة من الرجل لا من المرأة. فمصيبة المقتول على سبيل الخطأ إذا كانت امرأة أهون من جهة المال إذا كان المقتول رجل، وأما من جهة الحق فإنه يحق له إذا كان عمدا أن يقتل القاتل مهما كان ولو كانوا جماعة. كذلك أيضا في مسألة الميراث يأتون إلى مسألة المرأة وأنها على النصف من ميراث الرجل ونحو ذلك، ولا ينظرون إلى الرجل أنه متكفل بمسألة المهر ومتكفل بمسألة النفقة والسكنى وكذلك الأولاد ونحو ذلك. وأعزم أن كثيرا من الرجال يقول أريد نصف المهر وأريد شخص ينفق علي مدى الحياة، أريد نصف المهر وأريد رجل ينفق علي مدى الحياة ويتكفل بكل شيء من جهة الملبس والمأكل والمشرب والمسكن والعلاج وغير ذلك. وكثير من الناس ينظر إلى معاني الإسلام من منظور منفرد، وينظر أيضا إلى معاني الإسلام على البيئة الغربية. وأذكر أنني في أحد المجامع التي تهتم بالعمل في السعودية، وكان في أحد المسؤولين يتكلم ويقول أن نسبة البطالة في النساء 30%، وأنها لما كانت البطالة في أمريكا وصلت إلى 5% ضج المجتمع الأمريكي ودافع عن هذا، ونحن وصلنا إلى شيء مهول ونحو ذلك. قمت وتكلمت معه وقلت أنت تذكر إحصائيات على مجتمع يختلف تماما. المرأة حينما تتزوج الرجل تتزوج وهي له ند، تشتري اللباس لنفسها، تشتري الدواء لنفسها وتطعم لنفسها، وتدخل حتى المطعم والمتجر تأكل أو تشرب العصير وتشرب القهوة وتدفع عن نفسها ويدفع هو عن نفسها. أما بالنسبة للمجتمعات فرضها الإسلام فرضا، وهذا نوع من الموازنة. فحينما تريد أن تنزل أمر فانظر إلى أرضه. ولهذا كثير من الناس يزنون بميزان الأرض فيه مختلة، وإن كانت المعلومات صحيحة التي يريدها الإنسان إذا كان لديه ميزان وله كفتان وهاتين الكفتين معتدلتين وأراد أن يضع شيئين ولكن الأرضية مائلة، الأرض التي وضع عليها مائلة، هل يمكن أن يصح الميزان؟ لا يمكن أن يصح الميزان. تعال إلى بيئة معلومة وبيئة مستوية وانصب الميزان من صاب عدل على الأرض التي هو عليه، ولا تنظر إلى الكفتين نظرة قاصرة. ولهذا كثير من الذين يدعون إلى الأنظمة في بلدان المسلمين ويأتون ببعض الأرقام والإحصائيات في بلدان الغرب يأتون والبيئة متباينة بالكامل. تجد في بلادنا وفي بلادكم أن الإنسان حتى لو ذهب إلى متجر ونحو ذلك وجاء مثلا عند المحاسب ونحو ذلك ونسي مثلا البطاقة التي يحاسب بها أو لم يجد مال وزوجته عن يمينه، يخجل أن الزوجة تمد له هذا. أليس هذا موجود هذا الأمر وملموس؟ لماذا؟ لأن هذا الأمر أمر فطري ولا يحس الإنسان بالكرامة ولا تحس المرأة بالضعف، يرى أن هذا الأمر أمر واجب وهذا أمر روتيني. أما بالنسبة للغرب لا يرون هذا أبدا. تأتي المرأة ومعها الماء تشتري من البقال والرجل كذلك معه الماء، فهي تدفع ريال وهو يدفع ريال ويذهبان وألا أمر على السواء. فحينما تأتي بأمثال هذه الإحصائيات وتنزلها على بيئة متباينة بالكامل، وهذا عين الخطأ ويخرج بنتائج فاسدة لا يمكن أن تصح على تعاليم الإسلام. وكثير من الناس حينما ينظر إلى أحكام الإسلام وينزلها بتلك المفاهيم القاصرة يجد نفسه أمام نتائج خاطئة ومضطربة لا يمكن أن تصح على وجه من الوجوه. لهذا نقول إن الإسلام ينبغي أن يفهم على شرائعه، وإذا أراد الإنسان
أن يضبط أو يتكلم على مسألة وقضية معينة فلينظر إلى منظومة الإسلام كاملة حتى يفهم هذا الأمر على نحو متسق تام. إذا أردت أن تنظر إلى قضايا الميراث، إلى قضايا الأموال، إلى قضايا الديات ونحو ذلك، انظر إلى منظومة الإسلام في الأمور المالية كلها، ثم بعد ذلك اخرج بنتيجة واحدة. لا أن ينظر الإنسان إلى حكم وإلى جزئية وقضية خاصة معينة ثم يريد أن يخرج بحكم متسقا عن الإسلام. لهذا كثير من الناس الذين يحكمون على الإسلام حملهم على ذلك الجهل، وأناس أيضا من بيئة المسلمين ومن مجتمعاتهم أيضا يحكمون على الإسلام بسبب نظرة قاصرة ونتائج خاطئة، وكذلك أو اعتماد على أرقام لا يمكن أن تتسق على تلك البيئة وعلى بقية الأحكام. لهذا نقول إن من أعظم الواجبات على الإنسان إذا أراد أن يفهم يسر الدين وسماحته أن ينظر إلى منظومة الإسلام التامة. إذا أراد أن يتكلم في قضية مالية فلينظر إلى جميع الباب كلها حتى تتسق له الأمر ويفهم ذلك الأمر. كثير من الأشياء في ذاتها ينظر إليها الإنسان على سبيل الانفراد يجد أنها من جهة الذات خاطئة، وهي في ذاتها خاطئة، لكن في موضعها تكون جمال وكمال، كحال الشامة تكون في خد الرجل الأبيض فإنها جمال، لكن لو أخذها الإنسان ووضعها في كفه وأخذها لقال إنها سوداء منزوعة من رجل أسود، لكن لو وضعها في موضعها لأخذت موضعها من الجمال. ولهذا كثير من الناس من الغرب وغير ذلك ووسائل الإعلام يأخذون أمثال هذه الشامات وينفخونها ويجعلونها هي الوجه الكامل، ولكن لا يضعونها على قدرها الذي وضعها الله عز وجل عليه وفي الموضع الذي وضعها الله عز وجل عليه حتى تفهم من جهة الحقيقة. لما جهل الغرب الإسلام وحكموا عليه هذا الحكم كثير من المسلمين، إما أن يكون درس في بيئة الغرب وتلقى وقرأ على ذلك النحو، أو مثلا مما فتح عقله وبصره ومسامعه إلى النظريات أو إلى الأقوال الغربية وما يتكلمون عن الإسلام من المستشرقين وغير ذلك أو التغريبيين، فظهرت كثير من الدعوات التي تدعو إلى ما يسمى بحقوق الإنسان أو ما يسمى بأنه يجب أن ينحى الإسلام عن الحياة أو إبعاده مثلا عن أحوال الناس. السبب في هذا أن الفطر مبدلة. هذه الفطر إذا بدلت لا يمكن أن تفهم شريعة الله سبحانه وتعالى. لهذا إذا حكمنا العقل وجعلناه حكما لعقولنا وفي حياتنا سيصل بنا إلى ما وصل إليه الغرب. الآن أكثر من دولتين أوروبيتين تشرع قانونا أنه يحق للرجل أن ينكح الرجل. هذا كلام ليس سر بل هو في وسائل الإعلام، بل بلغ بالنساء من التفسق أنها في شريعة الغرب كله في أوروبا وفي أمريكا أن المرأة لا يحرم عليها أو لا تمنع من تغطية شيء إلا موضعين، من جهة فرجها وحلمة ثديها، ما عدا ذلك فإنه يجوز لها أن تتكشف ولا حرج عليها في هذا. بل بلغ قبل أشهر وقد قرأت خبرا في هذا أنه خرج مجموعة من النساء متظاهرات كشفن الصدور. لماذا الرجال يكشفون صدورهم يجوز لهم ونحن لا يجوز لنا أن نكشف الصدور؟ أقول أني أحذر من تلك الدعوات التي لا يمكن أن تنتهي عند حد. انظر إلى بعض البلدان الإسلامية كحال مصر التي دعي فيها قبل قرن من الزمان إلى ما يسمى بتحرير المرأة. انظروا إليها من جهة ما وصلت إليه. تحرير المرأة ونزع الحجاب في مصر ابتداء، ما هو الحجاب الذي يريدون نزعه في قبل 100 سنة؟ يريدون نزع غطاء الوجه، لا يريدون ما عدا ذلك. انظروا إلى ما آلت إليه في احتفال بمرور 100 سنة على الدعوة إلى تحرير المرأة. اجتمعوا أبناء الذين تأثروا بتلك الدعوة. انظروا إلى ما وصلت إليه الدعوات. دعوا إلى إلغاء قانون الطلاق، دعوا إلى تعدد المرأة بالأزواج، أن تتزوج وأن تعدد كما يعدد الرجل. انظروا من أين ابتدأت وأين انتهت في غضون 100 سنة فقط. ولهذا نقول أنه ينبغي أن يحافظ على الدين وأن يحافظ على المجتمعات، وأن العقد إذا انفرد لا يمكن أن يبقى وأن يحافظ عليه، ورده يكون كالسيل الجارف. الفطرة وخاصة ما يتعلق بأمور الغيرة يجب علينا أن نضبطها قدر الإمكان والوسع. وذكروا بقصة موسى عليه السلام كما